I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. انا خلاص ماليش قعاد في البيت ده بعد النهارده يا جماعه. خلاص يعني محدش بقى ينزل يكتب لي في التعليقات ليه يا دودي سبت البيت وما ينفعش كده لا بصوا، انا خلاص جبت اخري ولازم امشي من البيت ده النهارده فورا. قبل ما ابدا الفيديو طبعا عايزه اسلم عليكم واقول لكم وحشتوني جدا جدا، يا رب تكونوا بخير. وانزلي حطي لي لايك بسرعه للفيديو ده، واشتركي في القناه لو لسه مشتركتيش، وفعلي الجرس على علامه الكل. وتعالوا بقى نبدا نشوف المطبخ وجماله. يعني انا خلاص ماشيه وسايبه البيت النهارده، وبرده هخش اروق وانضف واغسل واعمل، وانا اصلا تعبانه ومش قادره وطالع عيني. المهم قبل ما ندخل على المعركة الكبيرة اللي قدامنا دي، تعالوا اكلمكم عن سارة. سارة شانل جميلة جدا. انا عايزة بس اوريكم كده يعني نبذة كده عن قناتها. انا عايزاكم بس تشوفوا كده شكل الصور المصغرة بتاعت الفيديو. يعني عارفين انا بحب قوي القنوات اللي بتتعب على شغلها، مش القناة اللي هي بتنزل فيديو كده اي كلام او صورة اي كلام، لا، من القنوات بجد الجميلة اللي بتتعب على نفسها جدا. كمان الاضاءة بتاعت فيديوهاتها حلوة قوي وروتيناتها جميلة جدا. انا هفتح لكم فيديو كده، يعني انا بقلب كده وفتحت فيديو بالصدفة، بصراحة يعني عجبني جدا جودة الإضاءة والصوت والصور اللي هي حطاها، وكمان المحتوى بتاعها مفيد، ما عندهاش مثلا فيديو تافه ولا عندها فيديو ملوش لازمة، لا بجد بنوتة مجتهدة، وبجد يعني لازم تدخلوا تتفرجوا عليها، لازم نشجعها. دايما بقول لكم خشوا وشجعوا المحتوى المحترم. على فكرة انا عايزة اقول لكم على حاجة، انا في قنوات كتير بدون ذكر اسماء بتبعت لي ان انا اعمل لها دعم، وبدخل اتفرج على القنوات بتاعتهم، ويعني بتبقى حاجة ما تلقش بيكم بصراحة، فما برضاش ان انا اعمل لها، يعني مش اي قناة كده بقدمها لكم، لا، لان بختار القنوات اللي انا بقدمها لكم. في قنوات يعني مثلا في قناة كانت بعتالي من فترة، دخلت شفت الصور المصغرة بتاعتها مش لطيفة خالص، طبعا انتوا فاهمين انا بتكلم في ايه يعني. فانا مش اي قناه كده بقول لكم خشوا اشتركوا عندها وشجعوها والكلام ده، لا لا لا، انا بختار القنوات اللي بجد هتفيدكم واللي بجد محتواها حلو وهتستفيدوا منها. فيلا ادخلوا عند سارة، شجعوها واعملوا لها لايك واشتركوا معاها واكتبوا لها كومنت حلو كده زيكم، وقولوا لها ان انتوا جايين من عندي. بس كده يلا بينا بقى نبتدي نشوف الهم اللي ورانا. طبعا زي ما انتوا عارفين ومتابعين معايا كده اول باول ان انا كان امبارح عندي عزومة، وبعد لما خلصنا بقى كان الوقت اتأخر، وانا يعني قعدت بيوسف بصراحة كان عمال يزن كتير جدا جدا بالليل وتعبني قوي، فما قدرتش ان انا اشطب المطبخ. هو غالبا انا خلاص يعني ما بقيتش اعرف ان انا اشطب المطبخ قبل ما انام، يعني مش عايزة حد بعد كده بقى يقول لي انت ازاي بتبيتي المواعين في الحوض وما ينفعش والكلام ده. والله العظيم غصب عني، وكل اللي معاهم بيبيهات صغيرين فاهمين انا بتكلم في ايه، خاصة لو انتي قاعدة لوحدك ومفيش حد بيساعدك، ولا اختك ولا مامتك ولا حد قاعد معاكي. وطبعا انا جوزي بيرجع من الشغل متأخر وطبعا بيجي تعبان، فمش برضو اشيله الهم يعني، واقول له خد شيله وبتاع. بصراحة بيساعدني وبيشيله شوية، بس ما يعني مش زي، يعني انا بعرف استحمل يوسف اكتر لان هو زنان جدا جدا. فغالبا ما بشطبش المطبخ قبل ما انام بصراحة، بصحى الصبح بخلي يوسف مثلا نايم واصحى قبليه شوية اخلص حاجتي لحد لما يصحى. فهو ده بقى روتيني الفترة دي، وفترة وهتعدي بإذن الله. المهم دخلت بقى كده شلت المواعين النظيفة من الغسالة، وحطيت المواعين اللي كانت في الحوض بتاعة العزومة وكده. وعندي بقى كام حاجة كده ما دخلوش في الغسالة عشان كانت اتملت، من ضمنهم الطاسة دي. الطاسة دي يا جماعة طاسة جرانيت، بس بقى بقالي كتير قوي قوي ما غسلتهاش غسلة محترمة. فعايزه اقولكوا تراكم عليها زيوت بالهبل من تحت من قعر الطاسه، وكان شكلها عار عار بجد، يعني كنت بقرف منها اساسا، فما بحبش حاجه عندي تكون عامله كده. فجبت طبعا المنظف السحري بتاعي اللي هو السترس، رشيت عليها كده وسبته يتفاعل معاها شويه لحد لما اخلص الحله والكام طبق اللي في ايدي دول.
طبعا انتوا شايفيني لابسه ومتقنقه على الاخر ولابسه الحته اللي على الحبل علشان ايه؟ اكيد مش عشان اخش اشطب المطبخ واغسل المواعين، لا انا مسافره رايحه فين؟ مسافره رايحه بيت ابويا. بيت ابويا اولى بيا يا جماعه، انا خلاص مش قادره استحمل اكتر من كده. انا قررت ان انا همشي، وكله بسببه. بسبب مين بقى؟ بسبب الفصل الصغير اللي انا لسه مخلفاه ده، هو السبب اللي هيخليني امشي من البيت. مش قادرة يا جماعة اشيل المسؤولية لوحدي، خلاص يعني تعبت بجد، انتوا مش متخيلين المعاناة اللي انا فيها. مش قادرة اعمل البيت والاكل واغير وارضع واذاكر. كنت بذاكر ليحيى الفترة اللي فاتت وكانت عنده امتحانات، وكنت بقى بصوا ما بين ده وما بين ده. دلوقتي يحيى خد الاجازة بس برضه مطلع عيني وشقي جدا. ف مش عارفه حاسه ان انا لازم ماما تبقى معايا، وعمر دلوقتي شغال عنده امتحانات، فطبعا مش هينفع ان هي تيجي خالص دلوقتي. فقلت بقى لا انا هروح، يعني ما بدهاش انا هروح، عشان برضو ايه مش عايزه اتقل على حد واقول لحد تعالى اقعد معايا والكلام ده. لا انا هروح اقعد عندها احسن. انا عارفه ان الجو في اسكندريه مش قد كده، بس مضطره، يعني هي مش هتقدر تيجي، فانا لازم انا اروح اقعد معاها شويه. مش عارفه هقعد بقى قد ايه، بس انا يعني ايه حضرت شنطه هدوم معتبره ليا وللعيال، وايه كاني هقعد هناك السنه كلها. فانا هروح اسكندريه ان شاء الله، وهاخدكم بقى معايا، وهنقضي مع بعض الفلوج النهارده بتاع السفر. وكمان هناك في اسكندريه هصور لكم بقى عند ماما، ناويه اعمل لها حاجات وتغييرات بقى. بصوا انا كلي طاقه بصراحه، ماما هتشيل مني يوسف وانا هنطلق بقى عندها، وهظبط لها البيت على الاخر. الاول بس عايزه اقول لكم هنا انا بعمل ايه. الفرشه دي يعني بجد انتي ما يعني فايتك كتير لو انتي ما عندكيش الفرشه الصغيره الحمرا دي السنون بتاعتها يا جماعه عامله زي الموس بجد. يعني انا لما ايدي بتيجي عليها بتتعور حرفيا، فخلي بالكوا قوي منها. الفرشة دي بقى هي اللي طلعت لي كل السواد اللي كان في قعر الطاسة. طبعا حطيت على السترس شوية فيري لازم عشان يشيل الدهون، وبدأت بقى ادعك كده بصوا بعزم ما فيا لحد لما بصوا بقت عاملة ازاي. عايزاكم ترجعوا الفيديو كده وتشوفوا الطاسة دي قبل كانت عاملة ازاي ودلوقتي. رجعتها كأنها جديدة. وعارفين الحتة اللي هي ما بين الايد بتاعة الطاسة البلاستيك والطاسة نفسها، الحتة الحديد دي اللي ما بنعرفش نوصل لها، بصوا خليتها عاملة ازاي جميلة جدا. الفرشة دي بتوصل بقى للأماكن الضيقة دي وحامية زي الموس، فعايزة اجيب منها كذا واحدة علشان استخدمهم في كذا حاجة في البيت. خلاص شطبت المطبخ وخليته زي الفل. تعالوا بقى، كنت مصوره لكم مقطع كده الصبح قبل ما نلبس وكده، اوريكم يوسف هيلبس ايه النهارده. طلعت له السالوبيت ده اول مره هيلبسه. كنت جايبهوله من قبل ما يتولد يعني، وكنت نفسي ان انا اشوفه عليه، وبجد طلع عليه تحفه ما شاء الله. وفي بيبيونه حمرا كده كانت زي العسل. حضرت له بقى البامبرز بتاعه، طبعا لازم قبل ما ينزل لازم طبعا اغير له. وعايزه اوريكم الشوزات الجديده دي، بابا هو اللي جابها له. وهو جاي من الشغل قال لي يعني عجبهم شكله فجابهم له حلوين جدا. واحد كده لونه ابيض ده، الخامه بتاعته ستان، وواحد كده لكلوك بيدفي حلو قوي لونه كده اورنج. فانا كنت محتاره بقول لكم ايه اللي هيليق عليه اكتر، الابيض ولا الاورنج. في الاخر ما لبسش ولا ده ولا ده، لبس الشراب. والفرشه بتاعته عشان اسرح له شعره، مع انه كده كده هيلبس الطاقيه. بصوا الطقم جاي معاه طاقيه وجاي معاه كمان بافتة، فقلت بقى ايه لازم اخد له حاجه فيها طاقيه واحنا مسافرين، عشان طبعا انتوا عارفين الجو في اسكندريه كمان بيبقى برد قوي. فايه بعد تفكير طويل قلت خلاص ايه هلبسه ده، بس طلع كبير عليه شويه. بصوا بقى هاخد له ايه كمان معايا. خدت له بقى كل الحاجات دي علشان زي ما قلت لكم انا هقعد عند ماما فتره، وانا عندي يوسف بيغير كتير، يعني ممكن يغير مثلا مرتين في اليوم ولا حاجه. فخدت له بقى غيارات داخليه اهي، فانيلات بقى نص وكم وقط وبنطلونات وبتاع. بصوا البورت ده او الكوفرته دي برضو لسه ما لبسهاش.
انا كنت هاخدها معايا، وبعد كده في اخر لحظة قلت لا، اخد بطانية احسن تدفيه اكتر من دي حاساها صيفي، يعني الخامة بتاعتها ما بتدفيش، فقلت خلاص اشيلها له للصيف يعني هتنفعه. ايوه فيها كمان الزونت بتاعها. انا قلت ايه هتمشي مع الطقم اللي هو لابسه عشان فيه احمر وكده، بس بعد كده قلت لا خليني اخد البطانية احسن. خدت له كمان اللكلوك اللبني ده يلبسه برضو كده فوق الشراب هناك في البيت. وده بقى السلوبيت بتاع بيت. بمناسبة الهدوم بقى عايزة اقول لكم نصيحة، يعني لكل الامهات اللي لسه مثلا هتحمل او حامل او لسه هتولد ولسه ما جابتش هدوم البيبيهات. اوعي تجيبي حاجة مقاس زيرو خالص، صدقيني مش هيلبسها مرتين تلاتة على بعض. انا عندي سالوبيت متحسرة عليه والله العظيم، ملبسوش غير مرة واحدة، واللبسة التانية عشان هو كان رجليه مقفولة، فاللبسة التانية لقيت رجليه مش مرتاحة فيه فطول، يعني ما شاء الله البيبيات بتطول بسرعة. فما تجيبيش ولا حاجة مقفولة من الرجل ولا حاجة مقاس زيرو، دايما جيبي الحاجات اللي هي من مقاس 3 شهور، من 0 ل3 شهور، تمام؟ فعشان تعيش معاه. زي ده مثلا، بصوا شايفين الطقم الاصفر ده؟ الطقم ده مش انا اللي جايباه، ده كان جايله هدية في السبوع. بس يعني اللي يشوفه يقول كبير عليه، بس هو لا يلبسه، هو هيبقى كبير عليه شوية، بس مثلا اسبوعين ولا حاجة وهتلاقوه بقى مظبوط تمام. برضو الترنج ده، ترنج الميلتون ده برضو للبيت. الطقم الاصفر ده طقم خروج، انا خدت له يعني حوالي 3 اطقم خروج و4 كده للبيت، عشان يغير ويبدل فيهم. والسالوبيت ده برضو شكله حلو قوي وخامته قطيفة وبيدفي، فبرضو هاخده معايا للبيت. طبعا يحيى نفس الكلام، خدتله هدوم، اتقل هدوم موجودة عنده، عشان بسمع ان اسكندرية دمار دمار. دي الحاجات بقى يعني عايزه اقول لكم الرفايع بتاعت يوسف كتير جدا، خدت له بامبرز طبعا كتير، ولما يخلص بقى هبقى اشتري من هناك. والفوطه بتاعته، وخدت له العلبه بتاعته بحالها اللي فيها الكريمات والادويه بتاعته وزيت الجونسون والمقص علشان ضوافره بتطول بسرعه، وعايزه اقول لكم بيخربش نفسه، بيبهدل وشه، فدايما بقصله ضوافره على طول، وسطوده كريم. والقطرة بتاعت عينه، عنده عينه الشمال بتدمع لوحدها، يعني رحنا بيه للدكتور وكشفنا، كتب لنا كده على قطرة، وكتب لنا على المرهم ده اللي هو تيرمايسين، ندهنهوله مرة بالليل وبحط له نقطتين في عينه، علشان مش عارفة ليه عينه الشمال بتنزل دموع كده لوحدها. بس كده، وهاخد له بقى كل حاجة تخصه، علشان ما اضطرش ان انا انزل اشتري من هناك. دلوقتي بقى خلاص احنا نازلين على الباب، مليت بقى الترمس بتاعنا مية سخنة، عشان بقى لزوم بقى الطريق بقى، والشاي والنسكافيه والحاجات دي، وكان عندي باكيتات شاي وباكيتات سكر هاخدهم معايا، وخدت كمان معلقة اهو. دورت على معلقة بلاستيك بصراحة ما لقيتش، فاخدت السيراميك دي، وربنا يستر وما تتكسرش مني في الشنطة. وهاخد كمان باكيتات نسكافيه، بس للاسف ما لقيتش باكيتات لبن بودرة، لان طبعا ما بقدرش اشرب النسكافيه البلاك ده بمية، لازم بشربه بلبن، فهنبقى نجيب بقى كده واحنا نازلين. يحيى اهو بيسلم عليكم، بيقول لكم عاملين ايه يا اصحابي، وبيوريكم بقى الطقم اللي هو لابسه، قولوا لنا بقى رايكم فيه. خلاص كده قفلنا الشنطه وجهزنا كل حاجه، وهنبتدي ننزل، ولبست يوسف وهوريلكوا دلوقتي شكله. يحيى بيقول لكم انا مبسوط قوي ان انا مسافر اسكندريه. عايزه اقول لكم يحيى يعني عايز يعيش في اسكندريه على طول، بيحب قوي يروح عند ماما هناك. بصوا يوسف في الاخر لبس الشراب، قلت كده كده انا هلفه بالبطانيه، فمش مستاهله ان هو يلبس شوز يعني وكده. البيت هيوحشني والله يا جماعه، بس مضطره للاسف، مضطره. لو في حد كان يقعد معايا يساعدني ما كنتش مشيت والله. بس برضو عايزه اقول لكم هناك بيت ماما وحشني قوي، وتغيير برضو تغيير. انا بقالي كتير قوي من قبل مولد بكتير ما جيتش اسكندريه، مش فاكره اخر مره جيت امتى، كتير. فاسكندريه وحشتني قوي بصراحه. دلوقتي بقى عدينا على داندي مول عشان ندخل على كارفور اللي هو في طريق مصر اسكندريه الصحراوي.
قلت لجوزي بقى ايه اركنلي بقى هنا علشان اخش اجيب شوية حاجات كده لزوم السفر. ما فطرتش يعني في اليوم ده، ما فطرناش، نزلنا على طول وكنا جعانين جدا، بس قلنا بقى ايه لا مش عاوزين نجيب بقى اكل تقيل ونخش نجيب اكل جاهز وكده، عايزين بقى ناكل حاجة خفيفة. فقلت هخش اجيب لبن بودرة علشان خاطر نعمل بيه الشاي بلبن والنسكافيه وكده، واخش بقى اجيب ايه حاجات خفيفة، بسكوتات، باتيهات، مش عارفة ايه. انتوا عارفين انا راشقة في كارفور يعني. بحب ادخل، لازم ادخل اجيب اي حاجة من هناك. طبعا العربية بتاعته العجلة قلنا مش مستاهلة ان احنا ناخدها، يعني احنا هنخش نجيب حاجة على طول بسرعة ونمشي، فكسلنا ان احنا نركبها وناخده فيها. فقلت خلاص مش مشكلة، انا هشيله شوية وبابا يشيله شوية وهتقضى يعني. عايزة اقولكوا بقى المول كان يعني ده كده يعتبر فاضي. لا شوفوا بقى، خشوا معايا كارفور دلوقتي وشوفوا بقى الزحمة بقى عاملة ازاي. تعالوا بقى نجيب اللبن البودرة اللي انا داخلة اصلا عشانه. بكام كيس الصغير اهو؟ احنا عايزين الصغيرة دي واحدة ولا هات ده؟ كام ده؟ 25. ماشي خلاص، هات واحدة ولا اتنين؟ هات اتنين. عايزة اقولكوا زحمة جدا جدا، والعروض بقى لسه شغالة وكله عمال يجيب في شاشات. تعالى بقى نشوف هنجيب ايه تاني. تعالى نشوف في عرض على الفاين بيبي. تعالوا بقى نجيب حاجات كده ايه ناكلها بقى مع الشاي. فاكرين يا جدعان بسكوت لوكس ده؟ بس غيروا طعمه دلوقتي، زمان كان احلى. لايت بيست كده كنت بجيبه ايام الدايت، ده كان رفيق دربي في الدايت يا جماعه. ده حلو جدا وسعراته قليله وبالدي القمح كامل والشوفان. لايت بيست كده حلو قوي، بس لما بقى اجي اعمل دايت تاني بقى بجيبه، مش هجيبه دلوقتي. بصوا هجيب ده، فكرة طعمه حلو قوي، جربته قبل كده ب 24 جنيه ونص. اسمه ديلايت بالزبده، صح مكتوب عليه بالزبده، بيبقى حلو قوي مع الشاي. واجيب ايه تاني؟ بصوا ده بالفستق، مرسوم عليه فستق، ب5 جنيه، بحلو والله. هات لنا دي كوكيز بالفستق، بس كده 100. لزوم التسالي برضو يا جماعة في السفر ما يمنعش ان احنا نجيب جبنة رومي ونجيب لانشون. جبت لانشون حلواني وجبت رومي اللي هي الجديدة دي، ما بحبش القديمة، عشان نعملهم سندوتشات كده. فاضل ايه بقى؟ ايوه بالظبط كده زي ما قلتوا، فاضل العيش. الله السلمون هنا بص شكله حلو. لما بروح كارفور الفرع اللي عندنا في الماظة ما بلاقيهوش كده، الناس بتبقى واخده الجزل دي مخلصاها وسايبه دول، وانا ما بحبش دول، انا بحب ده عشان شكلها احلى. بكام؟ ب196 على فكره. هناك في فرع اسمه ايه ب200. هنا 4 جنيه اه. وهنا البربون، بس ده بصوا ده مش بلدي، ده مستورد. التخينه الكبيره دي ب65. جيبوا البلدي احسن. انا ممكن اجيب لهم من الحاجات دي، ماما بتحب قوي الحاجات اللي فيها كريمه دي. اشوف ايوه هي بتحب الحاجات دي قوي. صح يا ماما، انا عارفه انت بتتفرجي عليا، انا هجيب لك عشان خاطرك، عشان بصي شوفي بنتك بتحبك قد ايه. ماشي. خليكي فاكره بس. اجيب لها واجيب برضو العمر والبابا والحازم كلهم بقى. عمر بيحب اللي بالشوكولاته اهي. استنى اقول لكم سعرها كام؟ 15 جنيه اه، ب15. وهجيب بقى ايه لكل واحد كده واحده، بس شكلها حلو قوي. بس كده يلا بينا. الحاجات دي بتبقى تحفه. هنا الكيك ده انا بحبه قوي، الانجليش كيك جميل جدا. هجيب اللي هو ده ليه بقى؟ علشان يحيى بيحب اللي فيه شوكولاته، وانا بحب اللي بالفانيليا. فنجيب بقى كده واحده مشكله. بصوا دي عامله كام؟ دي عامله 30 جنيه. حلوه، بصوا فيها كميه كبيره، بس اللي قدام ده متقطع، احنا مش هيرضى ياكل المتقطع ده. او دي سليمه، ايوه دي. نجيب دي. حاسه ان احنا يعني مسافرين امريكا، مش مسافرين اسكندريه.
ايه كل الحاجات اللي انا جايباها دي؟ تعالوا بقى نجيب عيش عشان نعمل ايه الساندوتشات. البيتي بان عايز كرواسون؟ عايز كرواسون بس من المحروق ده. من المحروق؟ مش محروق، متحمر. وريني ده. انا بحب ناشف يعني. ده ب23. عايزاه انت ابيض خدي. لا خلاص زي ما انت عايز. بص دايما في مشكلة. لا هاكل ده هاكل ده معاك. نجيب لهم برضو ايه ماشي زي ما انت عايز. بس كده. وايه تاني؟ جيب الرغيف ده الطويل ده. الرغيف الطويل ماما بتحبه. بيتي باين اهو عشان السندوتشات. نجيب برضو واحدة مش طازة. طب بص ده انا عاوزة ده. دعوه بالشكل ما تجيبي ده خلاص هتكسر. لا بص ده حلو ده. ماله مش عارفة عجبني. طب هتاكلي لوحدك؟ دي فيها 2 ولا تزعل. فيها 2. لا ده بصوا جبت حاجات بسيطة جدا يعني على قد المشوار بس. بصوا هنجيب عشان ابو يحيى قال لي عايز من ده مع اني ما بحبوش بس هجيبهوله نعمله هناك. بكام بقى؟ ابو فروة ب60 الكيلو ب60. احنا هنجيب نص كيلو كده. استنى افتح لك الكيس. استنوا قبل ما امشي في حاجة شفتها جديدة عايزة اوريها لكم. اول مرة اشوفها. نيدو منزلة لبن بالشاي. شاي بلبن يعني. اول مرة اشوفها. ياريت لو حد جربها يقول لي حلوة ولا لا. ولا اخد واحدة اجربها. بس انا جبت لبن بودرة ومعايا باكيتات شاي. مهم يعني مش عايزة اجربها وتطلع وحشة. اللي جربها يكتب لي في التعليقات عشان لو كده اجيبها. بصوا بكام. الباكيتة كلها على بعض عليها عرض ب45 جنيه. 16 واحدة. بس كده قلت اقول لكم. طبعا انا مهما اوصف لكم الزحمة قد ايه انتوا شايفين بنفسكم. بصوا احنا هنا في قسم الاجهزة اكتر قسم زحمة في الوجود. عايزة اشوف لكم كده شوية عروض حلوة قوي. طقم الحلل ده بكام ده؟ ب2.5. في عرض كمان على اللبن ب16 لمار. وفي كل حاجة هنا عليها عرض ما شاء الله. معانا عرض على فلاتر تاني. شكرا. زي ما سمعت اهو في عرض على فلاتر تاني. احيه فين جوزي؟ راح فين ابو يحيى؟ انت فين يا ابو يحيى؟ انا تهت اهو. شايل يوسف هريحني منه شوية. ظهري اتقطم. تعالوا. هو مش عارفه هو جابني هنا ليه. انت جبتني هنا ليه يا عم؟ بتعملي ايه؟ الله بصوا دي تحفه دي يا جماعه. استني يا حاجه. الله بصوا حلوه قوي. في منها اللون ده كمان. بكام بقى دي؟ ب240 جنيه. حلوه قوي. النجيله هنا اهي. شوف لكم عليها عرض برضو عليها عرض ب130 جنيه. مقاس كام؟ 50 في 80. عجيب. بصوا الصواني دي انا بقلب عليها الدنيا مش بلاقيها موجودة هنا. اللي هي بتتفتح بتاعت التشيز كيك وكده. في منها اشكال كتير. المربعة والقلب والمدورة. الصينية الواحدة ب65. سعرها حلو قوي على فكرة. 65 بس. قلت اقولكوا عشان لو حد عايز يجيب منها. ده جايبني عند حاجة العربيات عشان كده. انت عاوز ايه للعربية؟ مش عايز حاجة؟ انت جبتنا هنا ليه؟ جيت تتفرج بس يعني؟ طيب ايه لازمته المشوار ده؟ مساحة؟ مش من هنا المساحة. ما تجيبهاش من هنا. تتباع في البنزين. ايه ده؟ يلا ملناش دعوة. حاجات غريبة قوي. بصوا المنظم ده حلو قوي يا جماعة. بس انا ما عنديش ليه مكان للأسف. عارفينه اللي هو 3 ادوار ده. عامل عليه عرض ب90 بدل 125. بيبقى حلو قوي في التويلت في الحمامات. وفي برضو هنا مجات حلوة عايزة اوريها لكم. لفتت نظري قوي. بصوا شايفين الطقم ده؟ الله تحفة. ده جميل قوي ده. بس الاربعة نفس الشكل. بكام بقى؟ استنى اقول لكم بكام. مش مكتوبة عليهم للأسف. بس بصوا اشكالهم حلوة ازاي. بصوا ده. دول الاربعة دول مختلفين. في كمان دول. بصوا ده رقيق قوي. جميل. هشوف كده لو ماما عايزة ممكن ابقى اجي
اجيب لها. المكوى البخار اللي انا كنت عايزه اجيبها دي بلاك اند ديكر، مش مكتوب سعرها كام. بصوا لو تعرفوا نوع مكوى بخار اللي هي بستاند دي كده تقولوا لي نوع كويس، اكتبوا لي تحت في التعليقات عشان عايزه اجيب واحده، عشان دي مش عمليه بالنسبه لي ومش سريعه. انا عندي واحده من العاديه دي، انا عاوزه اجيب واحده كده اسهل لي في الاستعمال. فقولوا لي بلاك اند ديكر دي حلوه ولا لا، ولو في برضو ماركات تانية كويسه قولوا لي عليه. بصوا مايكروويف فريش، مايكروويف ده ولا فرن؟ ده فرن فريش عامل 950 جنيه اهو، 48 لتر. والاكبر منه لا ده 48 برضو، بس مش عارفه ايه الفرق، ده اكبر سنه ب1000 جنيه. هي لقيتها، استنوا ما اشوفها، ماركة ايه دي؟ زحمه ماركة ايه دي؟ ايه ستيم مينتا، مينتا 1800 واط ب2000 جنيه. طب ما حلوه دي، سعرها حلو. مينتا برضو ماركة كويسة ولا ايه؟ مش عارفه. في برضو منها مينتا واحدة تانية دي 2 لتر و100. كام واط دي عاملة 1100 بس بدل 1750. سعرها القليل ده مشككني فيها بصراحة، يعني ب1000 مش هتبقى حلوة يعني. دي ب2000. دي تيفال دي يا احمد بيقولوا حلوة قوي. بصوا تيفال انا سمعت كذا حد بيقول عليها حلوة. بكام؟ ب2600، 2000 واط. بعتذر عن العطل الفني اللي حصل ده يا جماعة. سعر القلاية بتاعت تيفال، انا عمالة ابص على سعر القلاية، سعر المكوى 1700 جنيه، 1700 بدل 2000 ونص. سعرها حلو جدا. بصوا يا جماعة قبل ما اشتري يا ريت تقولوا لي يا جماعة تورنيدو ولا تيفال المكوى اللي هي البخار دي بعد اذنك كده يا خرابي. بصوا دي فين يا ابني الكاتب؟ انا بقى محتارة اجيب تورنيدو ولا اجيب تيفال. مش هجيب الا لما تنزلوا تكتبوا لي، ماشي؟ يلا بقى عشان زحمة قوي. عايزه اقول لكم ان السفر وانتي معاكي بيبي بجد مرمطه السنين. يعني دي اول مره اسافر بيوسف، انا مضطره والله. انا عارفه انتوا هتنزلوا تكتبوا لي في التعليقات وازاي تسافري بيه وده لسه بيبي وده لسه، بس انا كان لازم اسافر عشان لازم ماما تقعد معايا بيه عشان انا تعبت خلاص. المهم قعدنا بقى عملنا الشاي بلبن بقى وظبطنا الدنيا، وبعديها شربنا نسكافيه وكانت السفرية موفقة الحمد لله. وقال الليل علينا بسبب مشوار كارفور ده. دخلت اجيب باكو لبن بودرة وشوية كيك وبسكوت، قعدت ساعتين جوه. المهم خلاص كده كنا وصلنا اسكندرية. عايزه اقول لكم الجو ما كانش يعني بالتلج اللي انا كنت بسمع عنه. انا قلت بقى هنزل اسكندرية هلاقي الارض بيضة بقى وجليد ومش هعرف امشي من المطرة. لقيت الجو عادي جدا، كان ساقع شوية بس مفيش بقى تلج نازل ولا الصور اللي انا شفتها على الفيس دي خالص. المهم عايزه اقول لكم ترقبوا الفيديوهات اللي جايه عشان في مفاجاه هقولها لكم. مش عارفه الفيديو اللي جاي او اللي بعده، مفاجاه حلوه قوي هنا لماما وفيديوهات حلوه قوي هعملها في الشقه عندها. بس كده، يا رب يكون الفلوج النهارده عجبكم. لو لسه ما حطيتيش لايك بقى انزلي حطيلي لايك بسرعه، واستنوني في فيديو جديد وروتين جديد. مع السلامه.